اليوم كان وليد niveau عالمي. عندنا شفنا الطريقة باش لعب première mi-temps، كيفاش خنقهم، كيفاش بريساهم، كيفاش استغل les espaces اللي خلاو ليه، ضغط عليهم مزيان. وشفنا وجه اخر اللي لعب به، غفلهم في ال deuxième mi-temps، خلي لهم الكره، رجع سد عليهم المنافذ، ما وصلوش لعندنا. كنظن اليوم حتى التغييرات ديالو كانت ناجحه، الطريقة باش لعب كانت ناجحه. اليوم كنقولوا برافو الوليد الركراكي. صحيح، برافو الوليد، لان le plan de jeu ديالو اليوم طوروا، ولا سيما من الناحية ديال l'animation défensive و le rôle ديال chaque joueur كاين على رقعه ديال الملعب، الدور التكتيكي والالتزام والمسؤوليه. لكن شفنا منتخب منضبط تكتيكيا، يعني ثلاثة ديال الخطوط، وكيف سبقت وذكرت، يعني خط الوسط ديال العناوي، الخنوس، السيباري، surtout الخنوس والسيباري، le rôle اللي كانوا داروا اليوم، ديما في la deuxième balle تتلقاهم حاضرين وموجودين، والعناوي اكيد، والزلزولي، وكيف تنقولوا دياز حتى هما. اذا حنا بحال وليد ال plan de jeu طوروا وتيوجد اللاعبين المباريات اللي غادي تكون حتى هي صعبه، وغادي تكون حتى هي من الناحية ديال كيف تنقولوا في l'animation défensive، الوقفة ديالنا كيفاش غادي تكون و le rôle ديال كل واحد في الرقعة ديال الملعب.